عندك اسيدي، تنقرا الخبر في التلفزيون، كان يوم عيد، مشيت بالجلابه والطربوش مع هذاك، جري عليا نجري عليك، الخبار، الفيلم طلع، شوف مونتاج كذا. تعرفت تكون واحد المعركة كبيرة قبل داك 8 د الليل. نسيت الطربوش ديالي ودخلت نقرا الخبار، الجلابه وشوي مجبويد مقي، ما كاين مشكل، ومحسن يعني، وشاب صغير باقي عندي الشعار وباقي كذا. بديت نقرا الخبار. شكون اللي غادي يشوف ذاك النهار الخبار؟ الحسن الثاني. ايوا يلاه، عيط الوزير الاعلام ديك الساعة ولا باقي تنقرا الخبار. السويرتي وزير الاعلام كان جالس مع المدير العام، جاي يدرس معاه شي مشاكل ذاك النهار في الليل في الاذاعة والتلفزه. الملك تيهضر معاه هو في الاذاعة والتلفزه. قال له دخل عند معنينو وقول له الا بغى يلبس اللباس المغربي يلبسو كامل ولا ما يلبسوش. الاخر ما يمكنلوش يدخل عندي انا وانا تنقرا الخبار ويكتب اتصل بي منذ لحظات صاحب الجلاله وقال لك كذا وكذا وكذا. انا تنقرا الخبار، شي واحد دخل وزرع لي هذيك الورقه، انا قريتها وانا الحلق ديالي مشالي، تخلعت.